أسهل طريقة لإطفاء نار جهنم في المعتقد الشيعي أن يبكي الشيعي، يجلس يبكي على الحسين رضي الله عنه فينزل دمعة. هذه الدمعة التي ينزلها الشيعي على الحسين لا تطفئ نار بيته أو نار قريته أو نار مدينته، بل يزعمون أنها تطفئ نار جهنم. الدمعة على الحسين، يسرقون باسم الخمس، ويزنون باسم المتعة، ويسبون ويلعنون باسم البراءة من أعداء آل البيت، ثم يجلس الشيعي في مأتم على الحسين رضي الله عنه فينزل دمعة، وهذه الدمعة تطفئ نار جهنم. ومن بكى على الحسين عارفا بحقه، تلك هي الدموع التي تمزج بماء الحيوان، وتلك هي الدموع التي تحدثت الروايات عنها من أن قطرة واحدة منها لو سقطت في نار جهنم لأخمدت حرها، لأطفأت نارها. الدمعة الواحدة تخمد نار جهنم. طب لو شخص لا يستطيع أن يبكي، لا يستطيع أن ينزل دمعة على الحسين، ماذا يفعل يا شيعة؟ يقولون يتباكى على الحسين، يمثل أنه يتباكى، فيحرم الله تبارك وتعالى جسده على النار. أنه من بكى عليه أو أبكى أو تباكى حرمت جسده على النار. لذلك ترى معمم الشيعة يصطنعون البكاء على الحسين رضي الله عنه، يمثلون أنهم يبكون. شاهدوا. فهذا النفاق سنة عند أهل العمائم، ومن يتباكى على الحسين يحرم جسده على النار، ومن يبكي هذه الدمعة تطفئ نار جهنم. عمائم مزيفة.